مع الطلبة الجدد والقدماء على المستوى الدراسي ديالهم. يعني اللي جا وكان عنده شي اشكال، ملي غادي يلقى المكتب ديال التعاضديه ما غادي يلقى الحمد لله حتى شي اشكال. بحال دابا انا من الطلبة القدماء، بغيت نبدل الشعبة ديالي من علوم الحياة من البيولوجيا، نبدل الكلية لكليه الاقتصاد، ولقيتهم هنايا عطاوني الاوراق اللي خصني نوجد وعطاوني الطلب لقيتو. يعني ملي كتمشي هنا لشي بيرو كتبغي تسول، ما يعني كون ما كانش هاد المكتب التعاضديه يعني ما كاينش، ما غاديش تلقى شي مساعدة في هاد la fac، من حيت ملي كتمشي عند شي واحد كتقصدو في البيرو ديالو، كتسولو على شي حاجة ولا كطلب منه شي حاجه، صعيب باش انه يساعدك. بحال دابا كيسدو عليك الشرجم، يعني ما كيعطيكش وقت باش تهضري معاه. والحمد لله ملي كاين هاد المكتب التعاضدي، يعني انه كيتعاون مع كلشي، ما كنلقاوش. بحال دابا انا ملي جيت نتسجل في العام اللي فات، جيت نتسجل هنايا، ملي جينا تلاقينا على المكتب التعاضديه، جينا بدينا كيعطيونا مساعدات. يعني بنادم كيجي اول مرة ما عارف والو، اول مرة يجي la fac، ما كيعرف فيها والو، ما كيعرفش حتى l'amphi فين كاين، فين غادي يتسجل، فين غادي يدفع الوراق. كيجي هنا كيتلقى المكتب التعاضديه، كيجي عندهم كيقول لهم انا راني جديد، ها شنو كيطرح لهم اسئله، هما كيتعاونوا معاه، كيعطيوهم مساعدات، يفيريفيو معاه الوراق، اي حاجة كيطلبها منه. ممكن بحال دابا الا مشيتي عند شي واحد من الناس اللي خدامين هنا في la fac، ما غاديش تلقى عنده شي مساعده، انا متاكده.